خوتي المغاربة، السلام عليكم، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عشاق الرياضة الوطنية وخصوصا كرة القدم في المغرب، في هذه القناة الجديدة اللي كنرحب بكم فيها. غنحاولوا نناقشوا مشاكل متعدة خاصة بالكرة المغربية، ولما لا الكرة العربية. دونك غنناقشوا ثلاثة المحاور أساسية في هذا الفيديو هذا. ان شاء الله الى عندكم اي حاجة ممكن نناقشوها خليوها لي في كومونتير نناقشوها. دونك المشاكل اللي غنناقشوا اليوم ولا المحاور اللي غنناقشوها هي المنتخب المغربي وضعف التنافسية في البطولة الوطنية، زائد غياب تدبير على المدى البعيد بالنسبة لمسؤولي الأندية المغربية. دونك نبداو بمشكل المنتخب المغربي. المنتخب المغربي كعشاق، كمغاربة عشاق كرة القدم، كنبغيو نشوفوا المنتخب المغربي في القمة. المنتخب المغربي كيلعب مزيان، المنتخب المغربي كي يمتع، كيقدم لنا فرجة وكذا وكذا. اذا المغاربة كاملين كمشجعين للفريق الوطني تسناو بزاف، انتظروا بزاف. دونك تسنينا من 72 حتى ل 86 باش نتأهلوا لدوزيام تور في المونديال. تسنينا من 86 حتى ل 98 باش يكون عندنا اون ايكيب اللي دارت ثلاثه المقابلات من اروع ما كاين كونتر البرازيل واسكتلندا والنرويج. دونك تسنينا من 98 حتى ل 2004 باش نوصلوا لا فينال دو لا كوب دافريك، ومن تما وحنا كنتسناو. اي بوي ما كاين والو، تأهلنا صحيح، تأهلنا لكأس العالم في 2018، ولكن كأس العالم اون في دي ماتش كي اون تيتي سوبر، ولكن للاسف ما قدرناش نمشيو بعيد. دونك اشنو هو مشكل نتاع المنتخب المغربي؟ دونك مشكل المنتخب المغربي لا يتعلق بنية تحتية والاعتمادات المادية وكذا كيف ما كنسمعوا في الصحف الوطنية ولا صحف واحدة أخرى. دونك مشكل يتعلق بالزاد البشري، يعني باللاعبين. دونك الا كان عندي منتخب مغربي وكنجيب ليه مجموعه نتاع اللاعبين اللي كيمارسوا في بطولات اجنبيه، يعني في بطولات اوروبيه، سواء كانوا كيلعبوا في الفرق ديالهم رسميين او غير رسميين. دونك هنا قناعات نتاع المدربين، اي مدرب كيجي كيشد المنتخب الوطني كيبان ليه بان هادوك اللي كيمارسوا في البطولات الاوروبيه اعلى مستوى من اللاعب الوطني، وبالتالي قادرين انهم يمشيو بعيد في المنتخب الوطني. هذا خطأ كبير. دونك اللاعب الوطني احسن بكثير من اغلبيه نتاع اللعابه اللي كيمارسوا في اوروبا. غتقول لي اللاعب الوطني صعيب عليه يتادابط مع شيما تكتيك وهادي وهادي وهادي. لا، اللاعب الوطني بالعكس يبغي يهز الرايه ديال البلاد، يبغي يلعب مزيان باش يمتع الجمهور ديالو. هذه هي الاولى. دونك فاش كندوي على اللاعب الوطني عنده روح وطنيه اكثر من اي واحد. ماشي انت جايب ليا مجموعه اللاعبين كيمارسوا بطولات اوروبيه والاغلبيه ديالهم كابرين تما وخالقين تما، ما كيعرف حتى ناشد وطني، وبغيتي يدافع عليك القميص الوطني. هذا مشكل. انا ما كنحاولش نخلق الفتنه ولا، ولكن هذا الواقع المغربي. واحد كيدوي بالهولنديه، واحد كيدوي بالطليانيه، واحد كيدوي بالروسيه ولا ما عرف باش، وتخلي لي انا لاعب وطني. نعطي امثله كثيره. مؤخرا الناخب الوطني عيط لنا على بن شرقي، لعبوا 10 دقائق وكيتسنى منه نتيجه، وجا ولعب واحد 75 دقيقه تاحوا ليه 7 الفرص ولا 8 وماركا منهم وحده. دونك انا بالنسبه لي احسن ليا بن شرقي. دونك مجموعه اللعابه في البطوله الوطنيه سواء كيمارسوا في البطوله الوطنيه ولا في بطولات واحده اخرى من غير البطولات الاوروبيه يستحقون المنتخب. واش كمثال الحفيظي ما يستحقش المنتخب؟ واش الزرهوني نتاع الفتح ما يستحقش المنتخب؟ واش بانون ما يستحقش المنتخب؟ دونك مجموعه نتاع اللاعبين الممارسين في البطوله الوطنيه يستحقون المنتخب. غير هذاك المدرب خاصو يصبر عليهم واحد شويه، والمسؤولين يصبروا عليهم واحد شويه كيف ما كيصبروا على هذوك اللي جايين من البطولات الاجنبيه. دونك كمصاوي واعشق الرجاء واتعاطف مع الوداد واشجع جميع الفرق الوطنيه، نبغي نشوف المنتخب الوطني في ابهى حله، نبغي نشوف المنتخب الوطني في قيمه عاليه، نبغي نشوفو عنده كاليتي تكنيك، نبغي نشوفو كيلعب مزيان، نبغي نشوفو وكيربح كيقدم لنا نتائج
متميزه. اذا نرجعوا شويه، نعطيو اللاعب الوطني حقه، نعطيو ليه حقه، نصبروا عليه. ماشي حنا كنعيطوا ليه كنلعبوه 5 دقائق كنحكموا عليه بانه راه ما يصلحناش المنتخب. لا، ما فيها باس. لا ليست المنتخب فيها 28 واحد، 28 واحد، دير 50 50 50% 50%. عيط ليا 50% من بطولات اجنبيه و50% من بطوله وطنيه، وحاول تيكيليبري بيناتهم، وبالتالي يكون عندك منتخب. ماشي انت جايب ليا 100% نتاع بطولات اجنبيه، وخير دليل هما المقابلات اللي لعبها المنتخب الوطني مؤخرا. ايه، ربحنا في شي وحدين، تعادلنا في شي وحدين، ولكن لا اداء لا والو. ما كاينش اداء، ما كاينش واحد اتساق وانسجام ما بين اللعابه داخل ارضيه الميدان. الميليو تيران بوحدو، الناس لي زاتاكون كيلعبوا بوحدهم، لا ديفونس كاينين ديفاي، بزاف نتاع الامور اللي خاصها تعالج. دونك انا ماشي كنشكك في القدرات نتاع المدربين اللي كيتعاقبوا على المنتخب الوطني، ولكن عندهم غياب بعد النظر، وعندهم واحد الفكره مغلوطه على اللاعب المحلي. بحال نقولها بالدارجه المغربيه، والمغاربه يسمعوا ليا، حاقرين اللاعب المحلي بالنسبه لهم ما كيساوي والو، ما يقدرش يمشي بعيد، ما يقدرش يمشي بعيد. ربما عنده مشكل تواصل، ربما لا. واش شد ليا بعدا هذاك اللاعب المحلي وتهلا فيه، كيف ما كنقولوا تهلا فيه بالدارجه المغربيه، تهلا فيه ماديا ومعنويا، وعطيه داكشي اللي كتعطيه للاعب الاجنبي، وغيلعب ليك مزيان. ماشي انت كتمشي كتقلب لي على واحد مشى لعب مع الصبليون، لعب معاهم 2 دقائق، ونمشيو نرغبوا فيه، عافاك جي لينا تلعب لينا المنتخب المغربي، ونمشيو نتبعوه حتى للفيفا، وندفعوا الدعوه والتخربيق، وباش نقنعوا واحد يجي يلعب لينا في المنتخب، الوغ كو ما عنده ما يزيد ليا، ما عنده ما يزيد. عندنا وحدين احسن من الحدادي، عندنا ناس احسن من مجموعه اللعابه اللي ما بغاوش يجيو يحملوا القميص الوطني. دونك علاش غنمشي نقلب انا على اللعابه ونرغبهم؟ عافاك اجي تلعب اللي مغربي وخاصو يدافع على الرايه ديال البلاد وبغى يدافع عليها، راه غيجي بلا ما تقولها ليه. هو غيفضل المغرب على هولندا، ولا على بلجيكا، ولا على الانجليز. ولكن واحد مشى اختار بلجيكا، شوف على اساس ما على اساس الشهره، على اساس باش يلعب، على اساس مجموعه الاسس. دونك عطيني انا لاعب مغربي اللي يغطي لي هادو كاملين، يعوضهم، ماشي غير يعوضهم ويقدم لي انا متعه وفرجه. دونك الا عطيتيني انا لاعب مغربي واخا يلعب في المنتخب المغربي، يخسر المنتخب المغربي بواحد الزيرو، بجوج الزيرو، ولكن بلاعب مغربي وخرجوا مقابله مزيانه، ماشي مشكل، ما يبقاش فيا الحال كمشجع. ماشي مغربي كيتقاتل كيمشي يقلب على دراهم باش يقطع تيكات نتاع الماتش، ويدخل الماتش ويشوف وحدين جايين اغلبيه الفرق الاوروبيه الواعرين، وكيخسروا ب 3-0 ولا كيتعادلوا ب 3-3، ولا وما كاين لا لعب لا حتى حاجه. دونك هذا مشكل نتاع المنتخب المغربي. دونك كنقول نعطيو اهميه للاعب المغربي اكثر، اللاعب الممارس في البطوله الوطنيه، باش نخلقوا واحد النوع من التنافسيه اللي غايبه في البطوله الوطنيه. دونك غياب التنافسيه في البطوله الوطنيه السبب ديالو الاساسي والوحيد هو المنتخب الوطني. واحد اللاعب كيشوف بان المنتخب الوطني غالبا كيمشيو ليه ناس كيمارسوا في بطولات اوروبيه، علاش هو غيتنافس في البطوله الوطنيه؟ كتغيب عنده المنافسه. ولكن لو انه عارف بان بلاصتو كاينه في المنتخب الى بين شي حاجه مزيان، هنا غنعطي تنافسيه للبطوله الوطنيه، تنافسيه للعابه الممارسين في البطوله الوطنيه. حاجه واحده اخرى بالنسبه للمسؤولين، المسؤولين تاع الانديه ومسؤولين تاع الفرق الوطنيه، كاين شي شويه نتاع نفرشوا كلشي، كاين شويه نتاع الحيف، شويه نتاع الزيادات، شويه نتاع. دونك انا بالنسبه ليا واحد اللي كيمشي كمنقب على اللعابه، كمنقب على لي طالون، على المواهب في بطولات الاحياء ولا في الهوات وكذا وكذا، دونك خاصو يكون يخدم الصالح الوطني، وبالتالي يخدم الرياضه الوطنيه، ماشي يخدم جيبو. دونك الا كنتي كتخدم جيبك راه مستحيل تخدم الرياضه الوطنيه. وبالتالي غنمشي انا ننقب على المواهب، غنمشي لبطولات الاحياء، غنمشي لبطولات اقسام الهوات، غنمشي لبارتو، وفاش نجيب لعاب كنعطيه، كنقول لهم ها لي كاركتيرستيك ديالو، ها شنو عنده، ها شنو ما عندوش. ودونك هادو اللعابه اللي ممكن يتفورماو، اون بو لي فورمي. دونك علاش عندنا حنا لي سونتر دو فورماسيون؟ علاش الانديه عندهم لي سونتر دو فورماسيون؟
حاجه واحده اخرى، علاش غنمشي نجيب انا لاعب من افريقيا اللي ما غيقدم لي حتى حاجه، ما يقدم لي لا اضافه لا والو. مجموعه اللعابه، لا الرجاء، لا الرجاء، لا الوداد، لا المغرب الفاسي، لا تطوان، لا طنجة، لا الجيش الملكي، جابوا لعابه من افريقيا ولكن ما عطاو لينا والو، ما زادوا لينا حتى حاجه. اييه واحد الوقيته جبنا لعابه وصدقوا لينا مزيانين بحال موسى نضا وبحال مجموعه نتاع الناس اللي لعبوا في كازا، ولكن ماشي ديما. دونك هذا اللي كيمشي وكيجيب لي انا لعاب من افريقيا، ولكن عندي لعاب احسن منه في البطوله الوطنيه وما كنلعبهمش. دونك هذا سؤال مطروح. تاني حاجه، الحاجه الثانيه هي مؤخرا الماتش الرجاء حشومه بان الرجاء بالقيمه ديالها العالميه، ب ب ب ب يعني بالبيدجي ديالها بكذا بكذا، تقصى من تشامبيونز ليغ. علاش؟ ماشي المشكل ديال اللعابه ولا المشكل نتاع المدرب، بمشكل هو مؤسساتي بالدرجه الاولى. وبالتالي يعني المسؤولين الجامعه الوطنيه ما قدروش يتدخلوا مع الكاف باش انهم ياجلوا الماتش الرجاء، على الرغم من ان التيران ما كانش سميتو تيران، كنا نسميوه ضايا ولا نسميوه بحيره ولا نسميوه اي حاجه نسميوه الا ان نسميوه تيران نتاع ممارسه كره القدم. دونك بالنسبه لي انا هذاك الرجاوي اللي كيقطع التيكات باش يمشي يتفرج للرجاء وكتخرج هي من تشامبيونز ليغ، راه حشومه، راه قهرناه، زدنا ليه القهره على القهره. دونك اتونسيون، دونك عطينا منتوج مزيان في البطوله الوطنيه، عطينا منتوج على الصعيد الافريقي، عطينا منتوج على الصعيد العالمي، ممكن نصدروه للعالم كامل، وبالتالي نستافدوا من حقوق البث، حقوق هذا، حقوق كذا، نستافدوا ماديا. دونك ماشي حنا مجموعه نتاع عندنا مشكل البرمجه، عندنا مشكل نتاع باك صاحبي في البطوله الوطنيه، عندنا مشكل نتاع الحيف، عندنا مشكل نتاع لا عداله في تقسيم العائدات نتاع النقل التلفازي. دونك مجموعه الحوايج اللي كي مارش با. دونك هذا سبب يعني التراجع المنافسه ولا تراجع التنافسيه داخل البطوله الوطنيه بالاقسام ديالها كاملين. ما كندويش على البطوله الاحترافيه بوحدها، ولكن كندوي حتى على بطوله القسم الثاني وعلى بطولات الهواة كذلك. الا مشيتي لبطولات الهواة راه تلقى شي حوايج لا يعقل بان في دول اوروبيه بطولات الهواة كتلعب في دي تيران ايزون لا ميم كاليتي بحال لي تيران نتاع البطوله رقم واحد. حنا مازال بطولات الهواة كتلعب في تيرانات نتاع التراب عامرين بالحجر، ما فيهم ما يتشاف، ما يمكنش تلعب فيهم كرة القدم. دونك واحد الحاجه واحده اخرى نضيفها حتى هي، علاش فينا هي الرياضه المدرسيه، فينا هي لوبسيون تاع السبور في المدرسه الا ما كانتش غتنتج ليا مواهب. دونك الناس فرنسا كنموذج اللي خدات كاس العالم وكذا وكذا، راه مشات في الرياضات المدرسيه، بدات بالرياضات المدرسيه، راه خلقوا دي سونتر في المدارس في الجامعات كذا. الهدف ديالهم هو تكوين شباب كيتقنوا الرياضات ومنها كرة القدم وكذا وكذا. المشكل نتاع التجنيس عندهم هما التجنيس. حنا راه ما حنا بلا ما نجنسو، ما محتاجينش نجنسو شي حد، نتهلاو غير في هادو اللي عندنا، نتهلاو البركه في اللعابه اللي عندنا. دونك تحيه رياضيه للمغاربه كاملين وشكرا لكم. الى عندكم اي حاجه ممكن نناقشوها في الفيديو القادم. الفيديو الجاي راه مازال غندويو على شي حوايج اللي هما شي امور عميقه في الكره الوطنيه، من مشاكل من كذا من كذا. دونك شكرا لكم وما تنساوش تابوناو معايا في هاد لاشين هادي، ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم.